الدراري، هذا cadeau ديال ال bonne année. هذه هي الواعره فيهم. لا، cadeau تاع راس العام. وهادشي راه كبير تبارك الله. خليه، شوفي واكتشفي بعينك شنو هذا ال cadeau هذا. يلاه وصلني، والله العلي العظيم ما كنت كنتوقع غادي يوصلني قبل ال bonne année. وراه ثقيل، ماشي غتقيل، تقريبا راه فيه شي 30 كيلو. بسم الله. هذا خديته من ال page عصام شوب ديال الماء اللي كنتي شتيها. ولكن شنو خديتي من عنده؟ شنو خديتي من عنده؟ تتحلو غادي تشوف. بحال هادشي. نوريك واحد البرومو ديال خطير شفتي، انت وريتيها لي، دخلت انا قلبت، اتصلت بيك. انا كنحل. اش كاين؟ جايب؟ شوف بعدا هنا. واو. اش كاين؟ ناري، هادوك يحمقوني. رمضان. هادوك اللي كنت باغا. ها ايوا، اش كاين؟ اش كاين؟ يا ربي يكون جاب اللون اللي عجبني. حل حل. أنا عارف الألوان اللي عجبتك. شوف ليالي. والله انا عجبك هادشي كامل اللي خديت. لا، راه بان لي. علاش؟ حيت هادشي كامل كتحتاجي في الخدمة ديالك. Oh le rouge qui bouge. هادو هو اللي بغيت انايا. وانت لابسه ال rose وانا جبت لك الغوج. ايه داك هادشي؟ ناضي ناضي. وهادشي كامل راه اثمنه مناسبه، قسما بالله. الان ندير واحد البرومو واعر واعر. حل حل باط كامل. لا تقولوا ما كنتهلاش فيها ولا شي حاجه. الناس قال لك وهي دابا ولدات وخاصك دير ليها السوان وديها عند شي وحده تهلا فيها. انا عارف شنو عزيز على الشابلين. تهلا فيها بالله. انتم شنو عزيز على الشابلين. هذيك قالوا لي طيب فيها الروز، هذيك تجي زوينه. شاركي دايرة. شوف هذه. السعادة دابا العيال. والله زوينين وثقال، ها انت. الجنة ديال الدنيا هي هذه. عرفتي انا عند شنو راه كنحماق عليهم انايا. شنو غنحل من هنا مازال؟ شوف شوف. راك الشهيوات دابا. ايوا دابا. دابا غنرجع لكم الشاف ليالي عاوتاني بالشهيوات. ها ها ها. اي شاف شنو كيحتاج؟ الطحانه ديال العطريه. العطريه، لحقاش العطريه هي الشاف. هذه غادي تحتاجها الشاف ليالي في داكشي ديال سلو. وحتى بالنسبة للعطريه ديالك ليالي دائما كتبغي شي حاجة تطحن على يديها. انا la marque، la marque، la marque عند عصام. اش كاين؟ غادي غادي دابا غنشوف نكتشف شنو كاين هنا. هذيك ديالي، هذيك ديالي، هذيك. شنو هي؟ واخا واحد اللي شوف ديالي هذيك. بانت لي كبيرة. هذه ديالي. ديالي ولكن ديالك. يا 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 يا. يا يا ولا ماشي يا؟ فيها الشاف، ها. يا. فيها الشاف ماشي شاف. انا نجيب لك انا شاف ماشي ديال الشاف. فيها الشاف، يعني انت اللي غتخدم فيها. هاي هاي هاي. بلاتي. ما كانش كيحسب لي راه. بلاتي نديكوفريو هاد اللعيبة هي الاولى. هذه طحانه ديال الكيلو. شوف هادشي كله برومو شاف ليا. كلشي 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 ناقص 100 درهم، 150 درهم، 200 درهم، 50 درهم. كيجي معاها. راه شوف، كبيرة شوف هذه الناس. خديتيها كبيرة. طحن داكشي. هادي باش تحلي داكشي دقه واحدة ما تبقاش تلعبي. تنديرو نوريهم الطريقة الناس اللي غادي يشوفوا هاد الفيديو هذا. غنديرو فيديو اخر نوريكم الطريقة، لحقاش الصراحة عصام الله يجازيه بخير. كيف ما كنقولوا ماشي المهم انك تشري، المهم انك مع من كتعامل. قال لي الطريقة كيفاش تخدم بها غادي نوريها لكم باش ما تاديوش نفسكم. ثاني حاجة هضر لي على ال garantie، قال لي الا خسرات لك في مده ديال ال garantie ديالها اللي عندك فيها ال garantie عام او لا عامين، الا خسرات لك قبل من هذاك المدة شنو كيدير؟ ماشي كيصاوبها لك، لا كياخذها لك وحده اخرى جديدة. ياك؟ والله العظيم. ايوا مزيانه هاد القضية. والله العظيم. قال لي تجيبها وتاخذ واحدة اخرى جديدة. المهم تنوريكم انا الطريقة ديال الاستخدام. على شوفوا الشيخ مروان. يا يا يا. شحال ثقيلة. يا يا. ثقيلة. أوه، أوه. عندك هذه هي الواعره فيهم. ايوا. عندك. هوبا. انا غنتفرج. هوبا. ال unboxing عندك واعر. هوبا. اش كاين؟ هاي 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 هاي. اش كاين؟ باغي تريح ايديك. هذه عرفتي علاش؟ هذه باش غادي نبقى نخلص السلو حتى هي. صافي بقى تفصل فيها السلو. نخلطو مزيان. هذا راه كتخلط سلو من داك الشرفيه، شفتو في واحد الفيديوهات، ولكن هذا راه ما original، فهمتي؟ ما كتخسرش ناضيه. غدا غادي نخلط فيها. شحال من كيلو؟ فيها هذه شحال من كيلو؟ 12. 12 كيلو ديال 12 كيلو، كبير. هاي. انا قلت لها عطيني الكبيره، قال لي كاين ثلاثة الانواع، المتوسطة والصغيرة وهذه. المهم اللي بغى ياخذ من عند هذا راه داير واحد البرومو، الا خديتي كينقص لك 100 درهم كيف ما قلت لك 200 درهم في كل article، وعاد في نفس الوقت كيصيفط لك في كل بلاصة بغيتي. وكاينه واحد الطومبوله، كاينه واحد الطومبوله غادي تسالي نهار 27 في الشهر. قال لي الناس ديالك الا بغاو يشريو شي حاجة راه كاينه واحد الطومبوله. مثلا نفترض مثلا انك انت عجباتك غير بحال هادي، غير بحال هادي، عنده كاع les articles ديال الدار. مثلا عجباتك بحال هادي ولكن ماشي هادي، هذا راه كتحرق الظهر. شفتها شي فيديوهات ما تشوفش. المهم عنده l'original ديالو. دابا ناخذها لك، كتمشي ديما اليسار شي حاجة رخيصة، تقدر تربح الطومبوله بحال هادي. ياك يعني نقدر ناخذ شي حاجة غير تاع 100 درهم ولا 150 درهم. كتشاركي في الطومبوله. كاين عنده قلايات، عنده air fryer، عنده les aspirateurs، عنده كلشي ديال الدار. عرفتي الا دخلتي ال page ديالو حماق. قسما بالله العلي العظيم. المهم كي جاكم هادشي قربي قربي قربي. هيا لما اما احسن دابا قولي اما احسن. لا هكا. اما احسن واش هادو اولا تمشي ديري الميك اب؟ هادو. وتمشي تحدي شعرك. هادو. ها. وزيدني وزيدني وزيدني. ونزيدك جائزة كبرى. سبحان الله. المهم اللي بغى ال page ديال عصام شوبين راه عنده عصام شوبين في الانستغرام. دابا نخليها لكم، راه اخر حاجة تابونيت عندها انا والشاف ليالي، غتلقاوها هي الفوقانيه، sinon غادي تكتبوها كيف ما سمعتوها عصام deux S شوبين. شوبين. تيري بالويت الوسط. المهم وشاركوا في الطنبوله راه عنده داكشي زوين. غنشاركوا معكم الطريقة ديال السلو. ها هي ديال السلو. السلو. نوريك ديال السلو. السلو راه غادي يوجد غدا ان شاء الله. غير يتحم هنا ويتعجن هنا. ايوا كاع ما قلتي لي شكرا، ما قلتي لي الله يجزيك بخير، ما قلتيش شي كلام زوين. تاتا. بالصحة والراحة.